الكريم أهلا بكم مشاهدينا. إذا نحييكم من جديد من هنا من مدينة القدس، حيث تم انطلاق عملية المساعدات الإنسانية التي بدأت بقطاع غزة ولن تنتهي هناك، بل تستمر وتتواصل إلى مدينة القدس الشريف. اليوم الانطلاقة الرسمية كانت عبر هذا الإفطار الرمضاني الذي يحضر فيه عدد من الشخصيات الدينية من الديانة الإسلامية وكذا المسيحية، بالإضافة إلى مؤسسات مقدسية، إلى أسرة التعليم، إلى أيضا الهلال الأحمر الفلسطيني، شخصيات وازنة تشارك المملكة المغربية هذا العمل الإنساني الخيري الذي أمر به جلالة الملك وفقا لتعليمات ملكية سامية. كما قلنا بدأت بقافلة إنسانية هناك في قطاع غزة، واليوم تتواصل عبر 1000 وجبة إفطار، 2000 سلة من المواد الغذائية ستوزع على المقدسيين في مختلف البلدات. دعونا نستقرأ بعض الآراء ممن حضروا، ولنبدأ بفضيلة الشيخ عكرمة صبري. أهلا ومرحبا بك. قلت العون، والعون من شيم الكبار والكرام أيضا، ولطالما المملكة كانت في عون فلسطين منذ أيام صلاح الدين، واليوم وكالة بيت مال القدس حضرت احتفالها باليوبيل الفضي، وأيادي بيضاء مغربية تستمر وتتواصل في ظروف ربما صعبة. ما في شك. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تقوم به وكالة المال هو امتداد للأجداد عبر التاريخ، وليس غريبا على وكالة بيت المال، وليس غريبا على المغاربة في قيامهم بدعم أهل القدس والتبرع لهم ومساعداتهم، فهم جزء منا ونحن جزء منه. ونبارك هذه الخطوة في شهر رمضان المبارك الذي يزداد فيه الثواب، والله سبحانه وتعالى يقول: وتعاونوا على البر والتقوى. وهذا المشروع الذي يقوم به وكالة بيت المال هو مشروع إيجابي، مشروع بناء، مشروع فيه الخير العميم إن شاء الله، ونسأل الله أن يكون ذلك في ميزان حسناتهم. لا، نشكرك فضيلة الشيخ، والذي ألقى كلمة مؤثرة ومعبرة. نواصل معكم في هذه التغطية ومعنا بعفوية محمد سالم الشرقاوي. يوم مبارك دينيا ومبارك من حيث ما يقدم إنسانيا. تعليمات جلالة الملك تنزل على أرض الواقع. حدثنا عن تفاصيل عملية القدس. قبل ذلك اسمح لي أولا أشيد بهذا الحضور المتميز لهذا الإفطار الرمضاني بمناسبة إطلاق عملية المساعدة الإنسانية في القدس. كانت في الحقيقة عملية متدفقة بالتضامن المبدئي والثابت للمغاربة بتعليمات سامية كريمة من جلالة الملك محمد السادس حفظه الله في هذه العملية المباركة في هذا الشهر المبارك. وسمعنا أن ألسنة أهل القدس يلهجون بالدعاء الصالح لأمير المؤمنين حفظه الله، وللمغاربة أيضا على هذه المكارم الموصولة المتواصلة. واليوم أطلقنا عملية شهر رمضان، الشهر العملية الإنسانية تزامنا مع شهر رمضان في شقها المتعلق بالقدس بعد وصول المساعدات إلى أشقائنا في غزة. وهذه العملية المندمجة الكبيرة تنم عن هذا التواصل المستمر المبدئي والثابت للمغاربة مع أشقائهم الفلسطينيين عموما. يوم مبارك هنا في الأراضي الفلسطينية، يوم فيه مساعدات إنسانية مغربية عاجلة توجهت إلى قطاع غزة، بعد ذلك وصلت إلى القدس، والانطلاقة الرسمية كانت عبر هذا الإفطار. قلنا وزعت 1000 وجبة، وزعت 2000 سلة التي تتوفر على مواد غذائية. وهنا خبرة ميدانية لا تخطئها العين لوكالة بيت مال القدس، الذراع الميداني للجنة القدس التي يرأسها جلالة الملك محمد السادس. واليوم وكالة بيت مال القدس بتمويل مغربي بنسب مئوية كبيرة على مستوى التمويل الرسمي. ونتحدث عن خطة 2024 وكيف يمكن ترجمة هذه الخطة. وقد اختزلت قبل قليل عمل الوكالة بأنها تبني البنيان ولكن تدعم صمود الإنسان، والإنسان المقدسي يعاني الأمرين في كثير من المجالات. وأياديها البيضاء تعمل مع الأرامل، مع الأطفال، مع الشباب في التكوين،
تخلق منصات لتسويق المنتجات المقدسية، تقوم بترميم المنازل، تقوم بإنشاء المدارس، تمنح المنح الدراسية، أمور كثيرة جدا تقدمها هذه الوكالة التي نشهد اليوم على ثناء وتقدير كبيرين من أهل القدس الشريف، هذه المدينة المباركة التي يعشقها القاصي والداني. شكرا لمتابعتكم، كان معكم نوفل العوام لعبد الصمد المنتصر لقناة ميديان TV من القدس.